ألهمت بطولة المسعود أوكزلماض أو مسعود بن زلماط العديد من الرسامين والكتاب والمخرجين لتخليد ما قام به هذا البطل ضد المحتل الفرنسي في الربع الأول من القرن العشرين. الفوشي ذق مسمار، الفوشي ذق مسمار، الفوشي ذق مسمار، والبلغيث ذق دار، وين ذي المسعود وظلمات صبرها جوجات تاقب الأريش. النوقير وقردي والنوقير، وقردي والنوقير، وقبحي والوبريد. وانت التهمي ما شفتوش؟ يوم قالوا لي البارح بايت عندك. لو كان بات عندي راني علمت لك، ما كانش، ما جاش، ما جانيش خلاص. ما جاش؟ ما جاش. ما لبسش ورا. هم يقولوا طلع للجبل. Mais nom de Dieu, nous savons qu'il s'est réfugié dans la montagne. Mais quelle montagne? Au Syria? Quelle montagne? اسمعوا شوفوا، سيدي الحاكم راه يقول لكم راني نعقبكم الكل في الشرع، لو كان ما تقولوليش على بن زلماط وراه. Écoutez, j'offre une prime de 250 francs. Je dis bien 250 francs pour tout renseignement. سيدي الحاكم راه يقول لكم نعطيكم 50 دورو اللي يقول لي بن زلماط وراه. هيا سيدي هيا، واش بكم هكذا؟ خفتوا منه؟ ها؟ زنبوره سيدي الحاكم. Peur. Peur de qui? من الكلب هذاك تاع بن زلماط. Ah, Ben Zemlat. Les caïds, ils vont pas me faire avaler ces couleuvres, non? Un douar entier crée une poignée d'hommes. Des voleurs, des pillards, voilà ce que c'est votre Ben Zelmat. Traduisez caïds. راه يقول لكم سيدي S'il الحاكم. refuse de collaborer, je ferai occuper tout le douar et même la montagne avec. Je prendrai de force leurs femmes et leurs enfants. Traduisez maintenant. اسمعوا انتم اللي مليح، راه يقول لكم سيدي الحاكم لو كان ما تقروش على الكلب هذاك نتاع بن زلماط وراه متخبي، شوفوا راه يذبحكم بيكم بالعائلة نتاعكم كي القطط. يا قايد يا كلب. Alors vous ne comprenez que le langage de la force. Parfait. Je vais brûler tout le douar. Qu'en dis-tu, toi? Tu ne sais donc rien. Caïd, désigne-moi. ما عليه سيد الحاكم، انت امر وانا ننفذ. انت وحتى انت ثاني معاه، وانت ثاني. وتتمثل آخر الأعمال التي تتحدث عن بن زلماط في مسرحية لصوص الشرف التي أنتجتها مطلع السنة الحالية دار الثقافة لقسنطينة.